انا رودي، احب اقول لكم ازيكم. النهارده هنلعب لعبه سكيري تيتشر بارت 2. بصوا بالسقف ازاي، عاجبها قوي. مش مهم. احنا بقى عايزين نجيب لها كتاب. لا استنى رن الجرس. افتحي، في ضيوف. افتحي الباب. طن. افتحي الباب. اهي جايه اهي. طن. اخترقت الباب. سلام. أوه. لا ملناش دعوه بده بقى. انت ايه اللي طلعك؟ بتطلعي ليه؟ انا مش عايزاكي حبيبتي. محدش عايزك. اهو خدت الجلافز، كله تمام. كمل في الطريق. هنكمل في الطريق. ايوه هذا العنكبوت الصغنون. عنكبوت كبير مش صغنون. كتكوت احنا قلنا سخنطة، تحسه سخنطوط خالص. اها اوكي. لا بقى، لا غير مرحب بكي. فين هي بترجع كده؟ فين؟ بصوا مش عارفه الصراحه. فين الكتاب بتاعها؟ مش ده، في مليون كتاب بس اكيد مش ده. هنا اهو. هي انا بصوا هخرج من الشباك على طول. وي ايه ده؟ في بسين. ايه ده؟ مينفعش اخش فيه ليه؟ مش مهم، هقعد في الساونا. الجو ساقع ايه؟ الجو حر نار. بس هفضل قاعدة في الساونا برضه. يلا افضل زهقانة. ايه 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 يلا يلا بقى بسرعة. اهي دخلت الأوضة، أوضة الثقافة. هي اللي داخلة هنا بتجيب لنا الامتحانات الصعبة، بتحاول تجيب لنا بتدور في طريقة تقدر تطلع بيها الفضاء عشان تجيب لنا منها امتحان. احسن تستاهلي. انت بتفكري تجيب لنا امتحانات صعبة تاني؟ اوكي. ايه ده؟ عيب بتقولي الميس بتاعتك كريزلي مجنونة. ايه ده؟ مش دي بتاعت شعرها؟ ليه نسبق شعرها؟ احنا هنا قعدتنا مهمة جدا. ايه ده؟ اوكي سيبوا الطلعة دي عليا. خدوا التراب ده معايا. ايه؟ تعالي حلو، تعالي نورة. انا شاطرة جدا. ايه ده؟ انا اتحولت كده ليه؟ انا المفروض كنت اعمل ايه اصلا؟ ايوه هنا هو الحمام. هده رائع. اعطيني هذا. رائع. افتح ده. ايه ده؟ عشان احطه ليه؟ عايزه احطه ولا هو حمام تاني؟ هاتوا الاخضريكه ده. ايه ده؟ استنى اقفل الباب كده. طب هاتوه. حط عليه ده.
حطيت ده كمان كمان ده كمان ولا ايه؟ انا مش فاهمه عايز ايه تاني. حط هنا من ده. هو عايز ايه؟ ممكن اخش الحمام تاني، ممكن الاقي شامبو تاني. حاجه ايه ده؟ دي بتجري ورايا. انا بتهيالي انها بتجري ورايا صح؟ بتجري ورايا المفترية انا. بصروم بصروم بصروم. مفيش حاجه هنا في الحمام ده. قفلت الباب لابد انها انقذتني. هي الحمام اهو جنب الاوضه بتاعتها، اوضه البرنسيسه ميس. طب انا عايزه اخد الشامبو ده، انا عايزه اخده. هاتوه، انا عايزه اخد الشامبو. ها ايه ده الباب. طب انا اخش استحمى بدل يعني ولا اعمل ايه؟ انا قاعدين بستحمى اهو. ميه سخنه، سخنه اوي. انا عايزه اخد الشامبو. طب ما تقبض عليا. انا عايزه اخد الشامبو، بس انا عايزه اخد الشامبو منك، ريحته حلوه. انا هتصرف، انا هتصرف. خش جوه الحمام. في ايه هنا؟ انا اخر 25 جنيه وانا عايزه اشتري حاجه ب75 جنيه. جيبها ازاي دي؟ هتصرف ازاي؟ هتصرف ازاي؟ يمين شمال فوق تحت. هتصرف ازاي؟ يمين شمال فوق تحت. هتصرف ازاي؟ يمين شمال فوق تحت. انا اتهبلت. اتهبلت. ايه ده؟ ايه الهبل ده؟ لا انا متهبلتش على فكره، انا عالة. اجري اجري. قفشتني برضو، بتجري ورايا في المطبخ، حتى المطبخ. روحي كلي احسن. ايه ده؟ شامبو. ايه ده؟ شامبو كيلاب. اختراع ريتالو هلوجينا. شامبو كيلاب. هات ده كده. ايوه حطه هنا اهو. حطيته. هات ده كمان، حطه هنا اهو. طب مش عايز يتحط ليه؟ طب مش بيتاخد ليه؟ انا عايز اخد الشامبو بتاعي. انا بحب الشامبو دلوقتي، عايز اخده. وبيتهيألي ان انا عملت ده غلطة كبيرة. هنعيد الدور من الاول. ريستارت. ايوه. اوه نو ظهر بس مش مهم. الحمد لله ستر ربنا. هربت منها. ايه استنى. حط ده. برافو عليا جدا. المفروض نحط من العود الكبريتي ده، بس هو فين اصلا؟ طب انت قفشتيني ليه؟ انا عملت ايه؟ وحطيت الشامبو بامبا. ودلوقتي بندور على ايه ده؟ سمغ. مش ده هو. بعد ما لقيته مفترية. ليه كده؟ انا زعلانة. هنحط الشامبو، ما لحقتش. ليه كده؟ ايه ده؟ طب والصمغ؟ بيتقرع. ايه ده كده كسبنا. امال بيقولك حط الصمغ. يعني كده خلاص كسبنا. الله مبروك.
بس كده يا جماعه نكون خلصنا الحلقه، فعايزين نقول سا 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 سا. ايه طولت، استنى كده يا جماعه نكون خلصنا الحلقه، فعايزين نقول سا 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 سا. سلام.